بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. موضوعنا بعنوان وداعا للشخير، حل ذكي لنوم هادئ. إذا كنت ممن يعانون الشخير ليلا أثناء النوم، فإن التكنولوجيا باتت قادرة على تقديم حل ناجع يريحك من اضطرابات صحية خطيرة. وحسب موقع انفرس، فإن جهازا ذكيا وصغيرا يسمى سمارت نورا يستطيع إراحة النائم من خلال تحريك المخدة، حيث يتألف الجهاز من قطعة توضع تحت المخدة وأخرى تعلق على السرير. ويستطيع الجهاز رصد صوت الشخير بدقة، ويقوم عندها بنفخ الجزء الموجود تحت وسادة النوم حتى يتنفس النائم على نحو أفضل ويتوقف عن الشخير. وتعتمد هذه التقنية على تحريك رأس النائم بشكل سلس دون إيقاظه، لأجل جعل الهواء يتدفق دون صعوبة، إذ يقوم هذا الجهاز بتحريك أجزاء من الرأس والرقبة، كما يحفز العضلات المسؤولة عن كبح تدفق الهواء أثناء الشخير. وقال عشرات الآلاف من الأشخاص الذين جربوا هذا الجهاز إنهم تمكنوا من النوم بصورة أفضل. أما من لا يشعرون فتخلصوا بدورهم من الإزعاج الذي يسببه شركائهم بسبب الصوت الليلي المزعج. وكشفت دراسات طبية بأن الشخير ينذر الشخص النائم بمشكلات صحية خطيرة تصل إلى تهديد صحة القلب، إلى جانب الاضطرار للاستيقاظ عدة مرات خلال الليل بسبب مصاعب الاختناق والتنفس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.